السلام عليكم شباب، هذا علاوي ابو حسين الذهب، نزل اليوم راح يذب سليه. عاشت لك علاوي. هذا علاوي جاي يسحب السليه. علام كلبه عندك. هذا علاوي صار سمكات، نعم من الله. صار له جلموده. والله علاوي سمكاتك. كضها طارت الميزة، راحت كضها. عليكم هاي العيون المتابعين، على علاوي اول الصبح. عمك كلها دروقات. السلام عليكم شباب، هاي اليوم طالعين سفر الصيد. هذا علاوي ينصب الشبك. علاوي ما تنصب شبك؟ ما تنصب اليوم؟ الخشني ان شاء الله تحصل. يلا ابو حسين ذب السليه. كفو عاشت ايدك. نشوف علاوي شو طلع لنا اليوم. ظلوا هنا شباب. يلا بابا السمك شنو طفى على الراق، ما شاء الله بابا، ما شاء الله عاشت ايدك ابو حسين. الله رزق رب العالمين باع، ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا شباب هذا كله سمك. اللهم صل على محمد وآل محمد. باع شباب باع السمك، خير من الله. هذا ابو حسين حبيبي حمودي. هذا البزير، هاي الاجواء الحلوه. يعني شاهد الله ذب السديه هنا السمك قام يطفر هنا فوق يصعد. شباب اكو معلومه صغيره، هاي السمكه هيج، هاي التصايد طبعا ما اشوفك ما تسوي بيها، ما تفيدك. يعني لا استفاد منها لا بيت، تيها بالماي خطيه باعلها. روح الله وياك. طبعا شباب اكو معلومه صغيره، جاي بسليه بالبزون. شوف هاي الخرزه اللي لقيتها، شوف هاي الخرزه طلعت لي بالسليه. الان بنشرت بنا الستوته، وهذا علاوي جاي يشد بالسبير. هيك احسن لك؟ هي حياة شو تسوي؟ السلام عليكم، هلا بعد بكم سلية بغي مرة. كفو. صار له خشنيات.